Muzamil and the Mother. Muzamil and the ده ولدي مزمل الخليفه قال لي بيموت يوم 220 حوالي وش اقول مزمل لا تقول غرقان والسلام علي يوم ولدت ويوم اموت دي دارك توصل لي بيت الانجليز الكم مقفول ها حرام نبيع الخمر يبتدى طيب طبعا انت ما طلعت من الحله المعولجه دي الخرطوم ما شفتها انا ما عندي بكره حابس روحك معايا ليه لبست الاسود في حياته ولا الحزن بقى عاده أنا لو مكانك والله يا ولد الملك وبعد ما تم 20 سنة أطلع لهم رسالة